فانت فبلا داعي قدير فيها انك داعيه او دير فيها انك رجل الدين، انك انت راه دخلنا معك الدين ودخلنا معك الحوار في القران ودخلنا معك الايات ودخلنا معك الاحاديث ودخلنا معك كذا. انا ما كنبغيش ندخلوا لهاد المواضيع، انا دخلت معك في هذا الشيء غنحمقك، غتريح الارض وغتحسن وجهك. قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم واكب العصر، واكب العصر، سير قرا عليها مزيان وغتعرف شنو هو واكب العصر. واحد النقطه ضروري انني نوضحها، هذا الفيديو هذا شفتو تقريبا يلاه تحط تقريبا شي اسبوع دابا ولا اكثر، ولكن ما بغيتش انني نعلق عليه بكل بساطه لان بان لي السيد اللي كيهضر ما فاهم والو، انسان جاهل، فما كاينلاش انا نرد عليه. ولكن اللي خلاني دابا انني ندير هذا الفيديو هذا هو واحد الاوديو توصلت به من واحد الاخت اللي دوات معايا في الخاص وصيفطت لي واحد الاوديو طويل. المحتوى ديال الكلام ديالو هو نفس تقريبا هذا الكلام اللي قال هذا السيد واللي كيقولوا بزاف ديال الناس، فقلت ضروري ندير فيديو ماشي غنرد على هذا ولا لانه هو ماشي ما فاهمش ما باغي يفهم حتى شي حاجه، ولكن بغيت الناس اللي باقي فيهم شويه ديال الخير واللي كيتاثروا بحال هاد المؤثرين هادو كيسمعوا كلامهم كيحفظوه وكيبقاو كيرددوه بحال الباباغا ما فاهمين والو، لعل وعسى بحال هاد الفيديوهات هادي تغير ليهم شويه من داك الفكر الخاطئ اللي هما دايرينه في بالهم، ولا تبان لهم الامور باكثر وضوحا من كيف ما بين لهم دابا. وانت اصلا اخويا هاشم بسطاوي عندك الام ديالك كتمثل، عندك الاخت ديالك كتمثل، عندك خوك كيغني على الدريات والعيبات، علاش انت ما غيرتيش هذوك العائله ديالك اول حاجه قبل ما تغير واحد الناس اخرين؟ تسمعوا في اول الكلام ديالو بين على الجهل ديالو، قال لك بان الاخ هاشم البسطاوي باقيين في الاسره ديالو، الام ديالو والاخ والاخت باقيين كيغنيو وباقيين كيمثلوا، فما خصوش انه يمشي ينصح الناس، خصو يمشي ينصحهم هما الاولين. ما عارفش هذا الاخ هذا بان النبي عليه الصلاه والسلام كان العم ديالو كافر وكان كيحميه وكان كيبغيه بزاف، والنبي عليه الصلاه والسلام كان كيبغي العم ديالو وحزن بزاف ملي مات ومات على الشرك، وكان واقف عليه وكيقول ليه يا عم قل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، ولكن ما قالهاش وما دخلش الاسلام. علاش؟ لان النبي عليه الصلاه والسلام وحنا كاملين ما بيدناش الهدايه، حنا بيدنا النصيحه، ولكن الهدايه بيد الله سبحانه وتعالى. والله عز وجل كيقول في القران انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. فالاخ هاشم البسطاوي اكيد انه كينصحهم، اكيد هذه يعني شي حاجه ما تحتاجش للتفكير، ولكن ماشي انه ينصحهم كتساوي انهم صافي غادي يبعدوا من داكشي اللي كيديروا، لا، لان الهدايه ماشي بيديه هو، ولكن هذا ما كيمنعوش انه ينصح ناس اخرين. النبي عليه الصلاه والسلام ملي العم ديالو ولا بعض الاهل ديالو ما دخلوش الاسلام ما قالش لا صافي انا ما غنمشيش ننصح الناس الاخرين ولا غادي ندير الدعوه، لا، هادشي ما حبسوش. كذلك النبي ابراهيم عليه السلام الاب ديالو كان كافر، آزر ومذكور في القران، يعني كان من الكبار ديال الكفار، ولكن هذا ما منعوش انه يمشي يدير الدعوه يقول لا راه خصني ننصح انا الاب ديالي هو الاول، ويبقى هو جالس وكيتسنى في هذاك باه يدخل الاسلام وما ينصح حتى شي واحد. لا، كذلك نوح عليه السلام الابن ديالو مات على الكفر. فيعني كتشوف بان بنادم ما فاهم والو، ما كيمشيش يقلب غير يقرا شويه ويفهم، وديك الساعه يجي يهضر باش حتى يهضر يكون بعد الكلام ديالو غير شويه مقنع لهذوك الناس اللي كيتبعوا. اما هذا الشيء راه باين، يعني الجهل الواضح ما كيحتاجش للتفكير. ولا انت باقي كضرب شي شرطات هابطين جالنا عريانين صدرك كيبان، اما بالدليل والقران الناس يكتبون يدخلوا يشوفوا الفيديوهات ديالو كيشوفوا باقي كضرب كاسكيطات ديال الكفار. قال لي انت باقي كضرب تيشيرتات والصدر ديالك كيبان، وهذاك الشيء بالدليل والبرهان، يعني بحال زعما راه السيد داير جريمه وراه شدو متلبس بالجريمه وسيروا شوفوا الدليل، كأن هذه جريمه. يعني دابا الناس اللي كيسمعوا ليه وما عارفينش كيقولوا وشوف دابا راه بصح راه السيد كيلبس تيشيرتات والصدر ديالو كيبان وكيلبس كاسكيطه ديال الكفار، كيسحبوا بصح هذه جريمه، ولكن حنا في الدين ديالنا ماشي جريمه. العوره ديال الرجل من السره للركبه، يعني الصدر ديالو يبان ما كاين حتى شي مشكل، رجليه يبانوا ما كاين حتى شي مشكل، هذه هي العوره. يعني اش من جريمه؟ احنا مشينا وشفنا ومن بعد السيد ما دار حتى شي حاجه اللي محرمها الدين ولا لا. يلبس الكاسكيطه ديال الكفار، عندك انت شي دليل، شي حديث ولا شي ايه كتمنع اننا نشريو ونبيعوا للكفار، نشريو شي حاجه اللي صانعينها الكفار؟ عندك اتينا بها، احنا ما فراسناش. النبي عليه الصلاه والسلام مات ودرعه مرهون عند يهودي، يعني كان كيتعامل معاهم، فهذا امر عادي، امر مباح انني نشري شي حاجه صانعينها الكفار. حتى هاد السيده اللي صيفطات لي الاوديو قالت لي راه هذاك التليفون اللي كتستعمليه راه صانعينه الكفار، والبيسي راه صانعينه الكفار، والطوموبيل، ومن بعد هادشي عرفنا صانعينه الكفار. اشنو شي حاجه حرام؟
عندك دليل بان هذا الشيء حرام؟ لا، هما كتقصحهم فاش كتقول لهم مثلا الزنا حرام كيسحبوا بان انت اللي حرمتيها، ولا الخمر حرام كيسحبوك انت اللي حرمتي عليهم هذاك الخمر، ولا ملي كتقول لهم الحجاب فرض كيسحبوا راك انت اللي فرضتيه، كيجيو كيقول لك ايوا راه انت داك التليفون راه صنعوه الكفار. يعني كيبغيو زعما يجيو يكونوا ضدك بالغباء، ماشي بشي حاجه علميه ولا شي حاجه، على الاقل غير تقنعني ولو غير شويه، يكون فيها غير شويه ديال المنطق. ملي كنقول لك انا هذه حرام وهذه حلال، اول حاجه كنسبقها لك هي قال رسول الله عليه الصلاه والسلام، قال الله سبحانه وتعالى، ماشي انا اللي كنحلل وكنحرم. انا الحياه ما كنتيقش فيهم. علاش نقول لك؟ خير دليل نعطيكم غير مثال بسيط من واحد الانسان اللي هو ابو همزه اللي كان يدير السماعات، اللي كان كينصب باسم الله واسم الدين وكيقولوا غنبنيو المساجد، وكاع الذهوبات ضربوا من عباد الله، خرج بالسناكات، خرج بالفلوس، خرج بالطوموبيلات، خرج بشحال من حاجه وحاجه. فهمتيني ولا لا؟ شي انا نثق في واحد الانسان سكيري وما نثقش في واحد الانسان مربي لحيه. قال لك انا الحياه ما كنثقش فيهم. هاد الجمله هذه كيف قلت لكم كيقولوها بزاف ديال الناس، كنلقاها بزاف ديال التعاليق. غير هاد الايام هذه فاش حطيت واحد الفيديو شي واحد كتب لي انا نثق في يهودي وما نثقش فيك. صراحه ملي قريت هذاك التعليق بقيت كنضحك، لان الفيديو ماشي المحتوى ديالو، انا ما قلتش في الفيديو عافاكم ثقوا فيا ولا جاي كنطلب الناس باش يثقوا فيا. لاش غتثق فيا ولا غنثق فيك انا؟ اشنو بيني وبينك باش تثقي فيا ولا نثق فيك؟ ما بيني وبينك حتى شي حاجه. ما جايش عندك نقول لك اجي تسكني معايا ولا اجي سافري معايا ولا جاي نخطب من عندك ولا انت جايه تخطبي من عندي، ولا مساله ماشي مساله ثقه. ملي غنجي نقول لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الا ما تقتيش سيري بحثي، قراي شويه وعاي، سيري قراي الاحاديث وقراي يعني علم الحديث، وسيري قراي القران وسيري قراي التفسير. ما تثقيش فيا انا ملي نقول لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه حرام، ما تثقيش فيا. انا ما كنطلبش منك تثقي فيا، ولكن كنطلب منك تشكي فيا وسيري هزي داك الحديث وسيري بحثي، قلبي شويه على داك الحديث، لعل وعسى هذيك الطريق ديال انك تبداي تقلبي وتبداي تبحثي وتبداي تقراي، لعل وعسى تكون طريق انك تبعدي على بزاف ديال الحوايج خايبين، وطريق انك ديري بزاف ديال الحوايج مزيانين. اما مساله تثقي فيا ولا ما نثقش فيك، هذا ماشي هو المطلوب. ملي كنخرجوا حنا للدعوه اي واحد سواء في فيديوهات ولا في اي حاجه، ماشي المطلوب انك تثقي فيا. هادو اوامر ديال الله سبحانه وتعالى وديال الرسول عليه الصلاه والسلام، حنا كناديو واحد الامر اللي ربي وجبوا علينا، اللي هو الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. النصيحه راه غنديروها بغيتو ولا ما بغيتوش، يعني شي حاجه اللي حنا غنسالوا عليها. النبي عليه الصلاه والسلام كيقول لك اللي شاف المنكر يغيره بيده، فان لم يستطع فبلسانه، فان لم يستطع فبقلبه، وذلك اضعف الايمان. فواجب عليك انك تغيري المنكر. الا قدرتي بيديك هذا احسن. حنا قادرين نغيروه بلساننا كنغيروه بلساننا، كاين اللي ما قادرش يغيرو بلسانه كيغيرو بقلبه، ذلك اضعف الايمان. فهذا امر شي حاجه اللي واجب على الامه الاسلاميه. والامه الاسلاميه ملي كترك الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، وغادي نمشيو مع دوك الناس اللي باغيين كل واحد يعيش كيف ما بغا وخليو الناس يعيشوا، وهذه حريه شخصيه وكل واحد وما ننصحوا حتى شي واحد، غيصيبنا الهلاك حنا كاملين. وهذا الشيء راه في القران وفي السنه. ما غاديش نقول لك حيت ما كتثقيش فيا سيري بحثي شويه باش تعرفي الامه ملي كترك هذا الركن هذا ديال الامر بالمعروف والنهي عن المنكر شنو كيوقع ليها، وتشوفي واش حنا غنتسالوا على فاش كتشوفي واحد المسلم قدامك كيدير شي حاجه خايبه وساكته ما كتهضريش. هذا الشيء راه غادي نتسائلوا عليه. الحمد لله مادام حنا تعطينا واحد الفرصه ديال مواقع التواصل الاجتماعي وقادرين اننا نغيروا المنكر بلساننا، فغادي نغيروه. مساله تثق فيا ولا ما نثقش فيك هذاك الشيء بعيد على هذا الشيء. وعلاش هذا السيد هذا ما كيثقش في الحياه؟ لان واحد فلان نصب على الناس ولا كينصب على الناس. المهم بغض النظر على ان هذا السيد اصلا واش انت عندك شي دليل ولا شي حجه اللي كتثبت بانه كينصب، ولكن مثلا انت كتعرف شي واحد فعلا داير اللحيه وكينصب على الناس، هذاك السيد هو اللي كينصب، هو ماشي اللحيه، هو خايب، هو تربيته واخلاقه هكاك، هو كيعصي الله. اش جاب اللحيه لهذاك الشيء؟ واش ملي هو دار اللحيه دوات معاه وقالت لي شوف دابا درتيني راه خصك تبدا تنصب وتبدا تكذب وتبدا تسرق وتبدا، لا هو خايب. كذلك وحده دايره النقاب، هذيك السيده اللي صيفطات لي اوديو قالت لك لا راه كاينين دايرين النقاب، كدير النقاب غير باش تخبى، راه كتركب في طاكسي. ولا هاد العباره هاد السيناريو اللي كلشي كيرددو. واخا انا يعني بنت كازا وتزاديت وكبرت في كازا وقريت في كازا وكلشي، عمرني ما شفت هاد العجب. هما شافوه يعني داكشي في المحيط ديالهم، كل واحد كيشوف داكشي في المحيط ديالو اللي عايش فيه. راه كتركب في طاكسي وملي كتوصل كتحيدو.
هذيك السيده هي مخبيه بالنقاب. هذا ما كيعنيش ان كاع المنتقبات مخبيين به. واش امنا عائشه رضي الله عنها زوجة النبي عليه الصلاه والسلام وزوجات النبي عليه الصلاه والسلام كاملين اللي كانوا دايرين النقاب واش كانوا دايرينه حتى هما كيتخباو به؟ حتى هما كانوا كيديروا ملي كيوصلوا لشي بلاصه كيحيدوه؟ اش هاد الجهل؟ راه التعميم لغه الجهلاء. باش انا غادي نجي نقول الرجال كاملين خايبين، ولا غنقول العيالات كاملين خايبين، ولا غنقول الاطباء كاملين خايبين، ولا راه هذا سميتو تعميم. راه ماشي كلشي خايب، راه كل واحد كل بلاصه فيها الناس حجر وطوب، كاين المزيان وكاين الخايب. فعلا كاينين الناس دايرين اللحيه وكيديروا شي حوايج خايبين، حنا ما كنكروش، لان هذاك راه ماشي مالك، راه اكيد غادي يخطا، اكيد انه راه غادي يعصي الله، راه ماشي غير دار اللحيه صافي راه ربي يعني عصمو من الخطا. لا، كذلك هذيك اللي دايره النقاب اكيد انها غادي تخطا. ولكن نسولك يعني غير سؤال، دابا الا مشينا مثلا حدا شي بار وقفنا وكنشوفوا دوك الرجال اللي كيدخلوا كيخرجوا وكنحسبوهم، دابا يعني انا بغيت غير نسولك شحال من واحد داير اللحيه غادي نلقاوه؟ راه تقدر تلقى واحد داير اللحيه يقدر يكون مره في العام ولا كاع مره في الشهر ولكن شكون اللي كيدخل؟ شكون اللي معمر البيران؟ شكون اللي دايرين اللحيه؟ طبعا اللي ما دايرينش اللحيه. شكون اللي معريين في الزنقه؟ اللي دايرين النقاب؟ طبعا اللي ما دايرينش النقاب. شكون اللي كيضل يجريسي في الطريق ويدير الشغب وداك الجرائم كامله اللي كنشوفوها في الطريق؟ شكون هما هادوك؟ دايرين اللحيه لا ما دايرينش اللحيه؟ شكون اللي كيتقرقب وكيسكر وكيجيب اللي لحيه على عباد الله؟ اللي دايرين اللحيه؟ طبعا اللي ما دايرينش اللحيه. فعلاش على قبل 1% كتنساو 99%؟ 1% واحد داير اللحيه ولا وحده دايره النقاب شفتوها واحد العام دارت شي حاجه خايبه، صافي راه ولاو هذوك الناس كاملين خايبين وما كنثقش فيهم. وغنثق في واحد سكيري، هذاك السكيري اللي كيضل يجي ويبقى يحيي على عباد الله في الدرب ويضرب مرتو يقتلها بالعصا وولادو كيشوفوا فيه في هذيك الحاله ويضرب مو ويمشي يشفر وما يخلي ما يدير باش يجيب البليه. هذاك هو اللي غتثق فيه، ثق فيه لان هذاك بحالك انت، يعني هذاك هو المستوى ديالك. اما واحد اللي متقي الله سبحانه وتعالى، واحد اللي مزيان، واحد اللي داير اللحيه لان الرسول عليه الصلاه والسلام كان داير اللحيه، ووحده دايره النقاب لان زوجات النبي عليه الصلاه والسلام كانوا دايرين النقاب، ولا دايره الحجاب لان ربي اللي فرضوا عليها، راه طبعا غادي يكون احسن من هذاك اللي سكيري وكيجي كيحيه على عباد الله بغيتي ولا كرهتي، راه فايته درجه. ولكن هذا ما كيعنيش اننا غادي نبداو اي واحد دار معصيه غنبدا انا نجي ونبدا نكفرو ونقول لا انت كافر ولا انت غادي تدخل جهنم وانا غندخل الجنه ولا لا. الجنه بيد الله سبحانه وتعالى، ماشي بيدي انا ولا بيد فلان. والتكفير راه ماشي في الدين ديالنا نبدا نكفر انا في عباد الله. الامور اللي كتخرج على المله راه باينه، هذه كتعتبر معصيه. ما دايراش الحجاب هي كدير معصيه، ماشي كيعني انها كافره ولا كيعني انني ما غاديش نهضر معاها. اللي كانوا تفرقعوا في كازا شكون هما؟ هادو شدوهم واحد الحياه دايرين فيها انهم متشددين في الدين، كيسحبوا راسهم اصلا كيسحبوا راسهم من الصحابه وكيسحبوا راسهم من اهل الكتاب وذكروا الكتاب، مشاو داروا فورماطا واحد نوع من البشر ديال الشماكريه. عطى سبب اخر اللي خلاه انه ما كيثقش في الحياه، وبزاف ديال الناس كيرددوا هاد الهضره هادي. علاش؟ لان هادوك اللي كانوا انفجروا في كازا دايرين اللحيه، واخا هو بفمو كيقول بانهم كيجيبوا واحد النوع ديال الشماكريه وكيفورماطيوهم، يعني شماكريه اللي هما اصلا كيتقرقبوا وكيكميو وكيشربوا كاع الجرائم دايرينها، كيجريسيو عباد الله، تقدر تلقاهم قاتلين وضاربين وما خلاو ما داروا، وكيجيبوهم وكيدير اللحيه وكيجي كينفجر. انت بفمك دابا كتقولها، يعني هذاك الانسان هو اصلا ما كابرش على الدين، ما كيعرفش بينه وبين الله، ما عارف لا اخلاق لا تربيه، ما عارفش الدين الصحيح. القران غتلقى عمره ما قراه، ما فاهموش نهائيا. كيجيو كيعمروا ليهم راسهم، هو اصلا ما عنده مشكل لا في القتيله ولا في الضرب ولا في حتى شي حاجه، وكيجي كينفجر. ولكن الغريب في الامر انكم كتشوفوا هاد الحاجه هذه اللي وقعات مره في 20 عام وكتنساو داكشي اللي كيوقع دائما وباقي كيوقع. اللي كيقتل الاطفال في فلسطين، الاطفال والنساء والشيوخ، وخرب فلسطين وكيخرج كيريب لهم ديورهم ويجريو عليهم يعني يدمروا لهم حياتهم. شكون؟ الحياه دايرين التقصير ودايرين اللحيه؟ لا. اللي دمروا الناس ديال سوريا وشردوا الاطفال والنساء، وانتم كتشوفوا السوريين عندنا في بلادنا وكيدوروا مساكن في بلادات الناس، شكون اللي شردهم؟ الحياه؟ لا ماشي الحياه. والعراق واليمن وبزاف والصين، الناس اللي كيتعذبوا، المسلمين اللي كيتعذبوا في الصين بابشع الطرق، شكون اللي كيعذبهم؟ انا اللي داير النقاب، واحد داير اللحيه؟ لا.
ولكن نتوما هادو كاملين ما كيبانوش ليكم، كيبان لكم غير هذاك اللي داير اللحيه وجا انفجر مره في 20 عام، وهو اصلا بعيد كل البعد على الاسلام، لا يمثل الاسلام لا من قريب ولا من بعيد. للاسف الاعلام هو اللي اثر في هذا الشيء. اي فيلم واي مسلسل كيجيبوه كيبغيو يمثلوا هذا الشيء ديال شي واحد انفجر ولا شي حاجه، كيجيبوا واحد داير اللحيه ولا وحده دايره النقاب. هذا مخطط عالمي ضد الاسلام باش انهم يشوهوا الاسلام. وكيجيو المسلمين اللي مساكن ضعاف، ايمان ضعيف وعلم ضعيف وما عارفين ما قارين ما فاهمين، وكيتبعوا بحال هاد الناس. دابا الطفل الصغير اللي كيتفرج بحال هاد الشيء وما مربيش واحد التربيه صحيحه وما نشأش على الدين الصحيح، عنده في بالو ان هذاك اللي كينفجر داير اللحيه، داير اللحيه صافي راه كينفجر. الاعلام هو بغى هذا الشيء يدخل للعقل ديال الناس، يعني من الصغر داكشي كيدخلوا لهم راه واحد داير اللحيه راه هو اللي مجرم وهو اللي قتال. ما كيوريوهمش في الاعلام داكشي اللي كيوقع في فلسطين وداكشي اللي كيوقع في سوريا وداكشي اللي كيوقع في الصين وفي اليمن، لا هادشي ما كيبانش لكم، كيبان لكم نتوما ديك اللحيه سبحان الله العظيم، وكتجيو كتبغيو تلوحوا هادشي. ولكن ما غاديش نخليوكم، حنا الحمد لله نسعى اننا نبينوا الدين الصحيح ونبينوا هذا الانسان اللي داير اللحيه كيفاش داير، يعني الاخلاق ديالو والتربيه ديالو، وانا دايره النقاب كيفاش داير اخلاقي وتربيتي. واش اللحيه كدور بدا كتقول كيشوفك كدار شويكه ولا عاد كتقول السلام عليكم وكنشغل السلام، ياك السلام لله عز وجل. اش ما كترش السلام، اش ملي كتشوفوا لابس لبسه عادي كتقولوا انظروا اليه انه فلان بن فلان انه كافر وكذا. حتى انا كندوز شحال من مره من حدا شي وحده يعني ما دايراش الحجاب متبرجه، وبين قوسين متبرجه راه ماشي معيوره، لان هاد السيده اللي قالت لي كتقولي متبرجه وهذه متبرجه ماشي معيوره، راه متبرجه تساوي ما دايراش الحجاب. وماشي انا اللي اخترعت هاد التسميه ولا جبتها من راسي، راه الله سبحانه وتعالى هو اللي سمى اللي ما دايراش الحجاب في القران سماها بالمتبرجه صافي، يعني ماشي انا. يعني انا عندي صديقاتي متبرجات من العائله وعزازين عليا وعلاقتي بهم مزيانه وطيبات واخلاق وتربيه وكل شيء، خاصهم هذاك الحجاب، يعني هما دايرين واحد المعصيه ربي غادي يهديهم. علاش انا كنقول بحال هاد الناس سبحان الله كاين فرق ما بين وحده ما دايراش الحجاب وكتقول لك عافاك دعي معايا انا بغيت شي نهار ندير الحجاب يا ربي تهديني انني ندير الحجاب، ولا واحد مثلا كيشرب ديما كيقول لك الله يعفو علينا من هاد البليه، يا ربي تعفو عليا من هاد البليه، وباغي انه يبعد من داكشي. فرق ما بين هاد النوع ونوع اخر اللي كيجي غير كدوي لهم على الحجاب ولا تدوي لهم على الخمر حرام ولا صافي، يعني كتضريهم كيبغيو ينفجروا كيبغيو يتسطاو صافي، يعني هو كيشرب ما خصكش تذكري ليه بان الشراب حرام صافي، ما عاجبوش هو داك الشراب حرام، بحال انت اللي حرمتي الشراب، بحال انت اللي فرضتي الحجاب، راه الشراب حرام بغيتي ولا كرهتي، راه اللهم انك تعترف بان هذاك ذنب وتطلب الله سبحانه وتعالى دائما واخا كديرو، ولكن كتحاول وتطلب الله سبحانه وتعالى انك يغفر لك وانه يهديك وانك تتوب وتبعد من داكشي، راه افضل من انك تنكر وتبقى تقول لا غير كتخربقوا علينا وهاد الدين وانتم متشددين وانتم كيجيب لكم انسان ايه من القران ربي قالها وكتقول انت متشدد، راه ربي اللي قالها، واش سمعتي راه الله اللي قالها. يعني اذا انت ملي كتنعت بالتشدد شكون كتنعت انا ولا الله سبحانه وتعالى؟ راه هو اللي قالها. فهاد القضيه هذه ديال الان كندوز انا من حدا الحياه وما كيقولش ليا السلام عليكم، راه حتى حنا كندوزو من حدا متبرجات وما كيقولوش لينا السلام، ماشي قضيه السلام، راه كدوزي من حداها وكتبقى كتخزر فيك، واخا انت تبغي تقولي ليها السلام ما تقدريش، هي غير من دوك الشوفات اللي كدير فيك كتقراي جميع الرسائل بعدي مني وما تهضريش معايا وما تدوزيش من حدايا وكنكرهك وما كنحملكش بلا ما تقولها لك، غير من داك ما كتعرفينيش، ما عارفه اخلاقي، ما عارفاني اصلا انا شكون، ما عارفه ما بيني وبينك والو اصلا باش تكرهيني ولا ما تكرهينيش، وسبحان الله كتكرهك وما حاملاكش. ولكن انا ما غاديش نجي وغادي نقول راه كاع المتبرجات خايبات وكاع المتبرجات فاعلين وهذه، لا علاش؟ لانني انا ماشي جاهله، ما كنعممش تعميم لغه الجهلاء، انا كنقول المتبرجات فيهم اللي خايبين وفيهم اللي مزيانين الله يعمرها دار، وانا ما عنديش مشكل انا ندخل الاداره نلقى واحده متبرجه نهضر معاها نضحك معاها نسلم عليها ما عنديش اشكال. انا كنمشي شحال مره مثلا لشي بلاصه ولا مثلا غير صالون ديال النساء وكتلقاي شي وحده متبرجه ما كتحملكش انت داخله ما كتحملكش، واخا هي خدمتها كتفرض عليها انها خصها تضحك معاك وخصها تتعامل معاك مزيان لان انت زبونه ديالها لو كليون تان غوا، ولكن هي كتنسى هادشي كامل، الكره اللي في قلبها وداك الحقد صافي كينسيها في كلشي، هي كتبان لها غير داك النقاب هي ما حاملاكش. علاش يعني انا اللي مغطيه وجهي اللي مغطي، انت وجهك عريان كلك انت عريانه، اشنو ضرك انا الا تغطيت مثلا؟ ولكن كيف قلت لك يعني هذا ما كيعنيش انني انا غنحقد على كاع المتبرجات ولا لا، فكذلك انت وعى شويه رفعوا المستوى شويه، تقدر فعلا تدوز من حدا واحد الحياه وما يقولش لك السلام، كاينين ما يقولش لك السلام، وانا
يعني كنعرفهم، كنت كنقرا معاهم فاش كنا في لافاك. كتكون شي وحده معاك دايره النقاب، كندوزو من حدا بنات مثلا ديري الحجاب ولا ديري النقاب، كتقول لهم السلام عليكم. اللي كندوزو من حدا بنات ما دايرينش الحجاب ما كتقولش لهم السلام. كاينين، ولكن انا كنقول السلام وهي ما كتقولش السلام. دونك كاين هي وكاينه انا وكاينه واحده اخرى وكاينه واحده اخرى، كاين هاد النوع وكاين هاد النوع. علاش نجمع كلشي؟ وهاد القضيه ديال اللي قال ديال كتشوفوا شي واحد داير تشويكه ولا لابس انه فلان وانه فلان، فكرتني في واحد الموقف كان وقع ليا فاش كنت كنقرا وكنا غاديين في الطوبيس. واحد المره ركبت وجلست حدا واحد جوج بنات ما دايرينش الحجاب وغاديين حتى هما لافاك. في الاول دوك البنات كيف قلت لك يعني ما كيشوفوا فيا من الاول ما حاملينيش، ما عاجباهمش. بقينا غاديين مع كنا كنسافروا في الطريق بالطوبيس غاديين شويه بدينا كنهضروا، جبت معاهم انا الهضره، بقينا كنهضروا صافي ملي بدينا كنضحكوا كنهضروا مع بعضياتنا شنو كتقراي شنو كديري هادي وكنعاودوا. ملي وصلنا لافاك وبغينا نتفارقوا كل وحده تمشي لونفي ديالها، باقي كنعقل على البنت مسكينه وحده فيهم عنقاتني قالت لي عرفتي ساميه والله العظيم الا تغيرت لي النظره ديال المنتقبات. قالت لي ديما كانوا كيبانوا لي البنات اللي دايرين النقاب، قالت لي يعني ما كنحملهمش وكيجيب لي الله راه كيدويو غير باللغه العربيه ما كيدويوش بالدارجه وما كيحملوناش وهذه ما كانش كيصحابني واش هما كيهضروا حتى هما فيهم الضحك يعني شوف سبحان الله هاد الافكار هذه وهاد الصوره. الاعلام هو اللي عطاها على الدين. يعني انت دايره النقاب صافي انت راه ما كتضحكي ما كتنشطي ما كتخرجي ما كتدخلي ما كتهضري مع الناس. ما عرفتش انا كيفاش دايره هاد الصوره هذه اللي داروها فهاد الناس. والحمد لله هذه طريقه من طرق الدعوه اللي انا كنديرها. انا فاش كنت كنقرا كانوا عندي صحاباتي ما دايرينش الحجاب، وانا ديك الساعه ما كنتش دايره النقاب، دايره غير الحجاب، وكنت كنمشي معاهم. يعني سبحان الله بلا ما نقول لهم انا حتى شي حاجه والله العظيم الا ما عمرني قلت لهم شي حاجه هكا نصرح بها بلساني. كنت مثلا الا كنت جايه داخله المدرسه في الليسي كنت كنكون انا جايه داخله كتكون مثلا وحده من هذوك البنات كنلقاها واقفه مثلا مع شي ولد، كنوصل انا كنقول لها السلام وكنحضر راسي وكندوز كتبعني كتفارق مع داك الولد كتجي كتبعني وكتشد فيا وكتقول لي شوفي سامي والله العظيم عمر انا غادي ان شاء الله غادي ندير الحجاب وغنبعد من هذا الشيء وكنبدا نضحك كنقول لها واش انا قلت لك شي حاجه. يعني شو سبحان الله كيوصلها هذا الشيء غير باخلاقي وكيفاش انا كنتعامل معاها، كيفاش انا ما نبداهاش. ما كنقولش هذه كدير معصيه صافي ما غنهضرش معاها صافي لا كتجي عندي للدار ونمشي عندها ونجلس معاها وكل شيء. ولكن يعني ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم. يعني هي كتحشم، هي كتحس براسها بان داكشي اللي كدير ماشي هو هذاك. والحمد لله كانوا عندي جوج ديال صحاباتي المقربات ما دايرينش الحجاب، يعني الحمد لله من بعد داروه وبعدوا على كاع داكشي اللي كانوا كيديروه خايب اللهم لك الحمد. فهذه من طرق ومن اساليب الدعوه. انا دائما كنقولها للبنات والنساء اللي دايرين النقاب والناس اللي ملتزمين، يعني الاخلاق والتربيه راه هي كل شيء. النبي عليه الصلاه والسلام راه ربي امره وجادلهم بالتي هي احسن. راه النبي عليه الصلاه والسلام ما كانش نابد المشركين ومبعد منهم ومشى تعزل في واحد البلاصه وما باغيش يقرب ليهم لا كان كيخالطهم، كان كيمشي عندهم، كان كيهضر معاهم، كان كيتعامل معاهم باش هكا كنبينوا لهم الدين الصحيح كيفاش دايروا الاسلام بانه زوين وبانه فيه الاخلاق وفيه التربيه. انا ما غنمشيش نشاركهم في المعصيه ولكن انا غنكون معاهم مزيانه. النبي عليه الصلاه والسلام كان الجار ديالو يهودي كيمشي يزورو الا كان مريض ما كياديش. فالمعامله ضروري ركزوا على اخلاقكم وعلى تربيتكم باش ما تعطيوش فرصه بحال هاد الجاهلين هادو يقولوا بحال هاد الكلام. كيشوفوا واحد ما مزيانش كيجمعوا كل شيء، هو جاهل بطبيعه الحال. ولكن حتى نتوما ديروا المجهود ديالكم وتكونوا مزيانين، يكون الاخلاق ديالكم مزيانه. فانت فبلاد هذه قد دير فيها انك داعيه او دير فيها انك رجل الدين، انك ترى دخلنا معك الدين ودخلنا معك الحوار في القران ودخلنا معك الايات ودخلنا معك الاحاديث ودخلنا معك كذا. انا ما كنبغيش ندخلوا لهاد المواضيع. انا دخلت معك في هذا الشيء غنحمقك غتريح الارض وغتحسن وجهك. قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم واكب العصر، واكب العصر سير قرا عليها مزيان وغتعرف شنو هو واكب العصر. صراحه الحاجه الوحيده اللي كان عنده فيها الحق في هذا الفيديو كامل هي هذه الهضره. قال لي الا دخلت معاك للدين وداكشي ديال القران وداكشي ديال الاحاديث غادي نحمقك. قال لي الرسول عليه الصلاه والسلام قال واكب العصر، كيأكد واكب العصر. سير قلب عليها. منين خويا جبتي لنا هذا الحديث اخترعتيه ولا عندك شي وقيله ما كندويش على نفس الدين؟ واش كدوي على الدين الاسلامي ياك الرسول عليه الصلاه والسلام محمد، ما كدويش على شي واحد اخر. حيت حنا في الدين ديالنا راه ما كاينش هذا الحديث هذا، عمرني ما سمعته. وفعلا الا كنتي بحال هكا وكتبقى تختارع الاحاديث وكتختارع الايات راه فعلا غتحمقوا. راه اللي جلس معاك راه غتحمقوا. هذه هي اللي كان عندك فيها الحق
في هذا الفيديو كامل. هذا ماشي حديث ديال النبي عليه الصلاه والسلام، هذا حديث ديال السيد واكب العصر. واكب العصر يعني الناس تعراو في البحر سيروا تنتوما تعراو، الناس كيشربوا تنتوما سيروا شربوا، الناس كيزنيو سيروا تنتوما زنيو. هذه هي واكب العصر. الدين ماشي هو دير لي لحيه كبيره وكذا، حنا مع الله ومع الرسول ومع داكشي اللي قال الله ومع الرسول وكذا، ولكن انا ماشي تثبت لي دير لحيه غتشيقفك، ما غتشيقفك عمري وغتشيقفك. هو راه باقي كيعاود نفس الجمله، راه دير اللحيه صحابني غنتيقفك. بحال مثلا هاشم بسطاوي كان جالس، كان هو في التمثيل وفي واحد الحياه، جا قال لي واه عرفتي شنو غندير باش هاد خينا هذا يثيق فيا، راه شتو واقيلا ما كيثيقش فيا، غنمشي ندير اللحيه باش هو يثيق فيا. واش انت مريض ولا مالك؟ انت اصلا ما بينش ليه اصلا في هذا العالم، وما بين حتى شي واحد. اش جابك ليه؟ واش جابو هو ليك باش انت تثيق فيه ولا ما تثيقش فيه؟ هو دار اللحيه لله عز وجل ماشي لك انت. اش هاد الغباء؟ دابا انا بغيت غير نعرف، دابا مثلا هاشم البسطاوي كان في التمثيل وتاب واعتزل، وواحد اخر كان كيدير شي حاجه خايبه وتاب واعتزل. اش ضرك انت؟ اش ضرك؟ ياك انت باقي في هذاك الشيء ديالك، في داك الفساد وفي داك المستنقع ديالك اللي لا تربيه ولا اخلاق. كون هي كنتي شي طبيب ولا شي مهندس وكتنفع الامه بشي حاجه، مازال نقولوا بعدا راك شاد الدنيا، واخا الاخره ضربتيها في الصفر. ولكن انت ما شاد حتى شي حاجه، لا الدنيا لا دين والو، وجاي كتهضر. اش ضرك دابا هذا الا تاب؟ انت مالك؟ ياك انت باقي في المستنقع ديالك، خليك تزيد تغرق فيه. مالك؟ سبحان الله، ياك يشوفوا شي واحد تاب الله سبحانه وتعالى ودار شي حاجه مزيانه وهما كيضرهم خاطرهم، ضروري خصهم يعلقوا عليه، وضروري خصهم يسبوه، وضروري. راه هذاك الشيء اللي هو فيه، راه هذاك الشيء اللي كان عايشه هاشم البسطاوي، فين يبان لك نتايا وداك الشيء كتحلم به انت اصلا باغي توصل ليه. كون كان مزيان كون بقى فيه. شكون خرجو؟ شكون؟ بغيت نعرف انا دابا هذا هاشم البسطاوي شكون اللي مشى وجرو وقال ليه لا اجي انت ودير اللحيه وانت؟ حتى شي واحد. هذيك هدايه ديال الله سبحانه وتعالى، هو عرف بان هذيك الطريق وهذيك الحياه ما حياه ما حتى شي حاجه، ما كاين لا راحه ولا حتى شي حاجه. الحياه الحقيقيه هي الحياه اللي بغاها لنا الله سبحانه وتعالى. ربي هو اللي خلقنا، هو اللي عارف شنو اللي كيصلح لينا وشنو اللي ما كيصلحش لينا. هذاك الشيء علاش دار لنا اوامر ونواهي، هذه ديريها كتصلح لك، وهذه ما ديريهاش ما تصلحش لك. وانتوما انفجروا، هضروا، غوتوا، راه حتى شي واحد ما مسوق لكم. راه الدين ربي اللي حافظه وغادي يبقى الى ان تقوم الساعه. اما انتوما راه كتضروا غير راسكم، انتوما راه ما تضروا حتى شي واحد. اصحاب راسك انت دابا جيتي هضرتي درتي فيديو، راه صافي هاشم البسطاوي راه غادي يمشي يكرط اللحيه وغادي يمشي يرجع للتمثيل. ودخلتي هذه اللي جايه مصيفطه ليا انا اوديو فيه ساعه ديال المكانه، كتسحب راسها غير هضرات، انا غنمشي نحيد النقاب راه راه الله يستر. راه بنتو ليا بحال شويه تسطيتو، راه نتوما اللي حمقين. راه هذاك الشيء اللي بغى الله سبحانه وتعالى راه غيبقى. راه انا ندير النقاب ولا ما نديروش راه ما غنزيد الله عز وجل حتى شي حاجه. داكشي اللي غنستافد راه مصلحتي انا. وهاشم بسطاوي ملي تاب راه مصلحته هو. الله سبحانه وتعالى راه في غنى عنا، راه حنا اللي محتاجين الله عز وجل، محتاجين الرحمه ديالو، محتاجين اننا نعيشوا في الطاعه ديالو. ودائما كنقولها وغنبقى نقولها، راه اللي كيدير الدعوه واللي كيجي ينصح راه كيدير واحد الواجب اللي ربي امرنا به. وعمركم ما شفتوا ولا غادي تشوفوا شي واحد جاي في شي فيديو كيقول شي نصيحه وهاز شي سيف ولا هاز شي عصا، والو ما كاينه حتى شي حاجه. نصيحه باللسان ديالنا، وكنقولوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى، ماشي انا. ما كنجيش نقول لك انا فكرت ولقيت بان الخمر راه حرام بعدو من الخمر راه حرام. لا، انا كنقول لك ربي اللي قال، والنبي عليه الصلاه والسلام اللي قال، وما كنفرضش. راه غير نصيحه، عجباتك خذها، ما عجباتكش دير بحال ما سمعتينيش، بلوكيني. انا عمرني ما نبقى نطلع لك، وعمر هاشم ما يبقى يطلع لك، ولا فلان ولا فلان، ويبقى في المستنقع ديالك. اشنو يعني؟ شكون اللي جا جرك؟ ما فهمتش علاش كيضركم شي واحد كيدوي على الدين حتى لهاد الدرجه، كتكرهوا هاد الدين هذا حتى لهاد الدرجه، وكتقول لا حنا مع الله ومع الرسول. مع الله ومع الرسول بهذه الطريقه هذه على الاقل الا كنتي فعلا مع الله ومع الرسول، على الاقل كيف ما كيديروا بزاف ديال الناس اللي فيهم الخير، اللي كنقول لكم واخا متبرجه، واخا ما ديرش اللحيه، واخا كيشرب، واخا ملي كيشوف شي واحد تاب ولا شي واحد دار شي حاجه مزيانه كيفرح ليه وكيقول يا ربي حتى انا شي نهار نكون بحاله، الله يكمل عليه سعداته. بحال كيقول سعداته. البسطاوي ملي سولها داك خينا في داك البرنامج وقال ليه راه ولدك واقيلا ما راديش عليك، قالت ليه انا راضيه عليه وسعداته بهذاك الشيء اللي دار، وكنتمنى حتى انا ندير بحاله. هذا هو المسلم الحقيقي. هي كدير واحد المعصيه ولكن عارفه بانها معصيه ومعترفه وكتطلب من الله انها تبعد على داك الشيء. ماشي بحالكم نتوما في المعاصي وما كتفرحوا الا الا جا بنادم وتجمع معكم ودار داك الشيء. بحال راه الله سبحانه وتعالى ذكركم في القران. المهم ما غاديش نزيد، لان بحال هذا البنادم هذا صراحه كيف قلت لكم انا ماشي باغا نرد عليه، لانه هو
جاهل ما فهمش وما باغيش يفهم، ولكن بغيت الناس اللي كيتبعوهم وكياخذوا هاد الافكار هذه المغلوطه وكيبداو يقولوا واقيلا هادشي بصح واقيلا هادي، بغيتهم انهم يعني يبعدوا على بحال هاد الناس. ما تثقوا فيا انا، ما تسمعوا لي انا، ما تسمعوا لفلان، ما تسمعوا لفلان، سيروا نتوما غير القران. ياك الله سبحانه وتعالى كتثقوا فيه، ياك نتوما مسلمين سيروا القران، قراو القران، فسروا الايات. منين نقرا واحد الايه كتكلم على الخمر سيري فسريها وفهميها، سيري فسري واحد الايه كتكلم على الحجاب، سيري شوفي واحد الحديث شوفي التفسير ديالو، فهمي المعاني هي بوحدك، ما تثقي في حتى شي واحد. فقط هادشي اللي كنطلبوا منكم، رجعوا غير للقران والسنه، لا حنا ولا نتوما. حنا راه كنصحوكم وكنصحوا راسنا، راه حتى حنايا راه ما ضامنينش الجنه، حنا كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يدخلنا الجنه برحمته، ولكن راه ماشي انا غادي نمشي ندير كاع الزبايل اللي ربي قال لي ما ديريهمش ونبدا نقول يا ربي دخلني الجنه. ندخل الجنه ولكن نبين الله سبحانه وتعالى انني بغيت ندخل الجنه، يعني كنطلب الرحمه ديالو بشي حاجه اللي بغاها، ماشي انا غادي نبقى نمشي كنعصيه. لا وراه نتوما ما ضامنينش الجنه، وانتوما شكون اللي ضامنها؟ انت ضامنها. وعلى الاقل ربي كيشوفك كدير السبب، كتجاهد، ماشي بحال واحد كيجاهد وكيعمل بحال واحد ما كيعملش وكيدير غير داكشي اللي ربي قال ليه بعد منه هو اللي كيديرو، وكيقول لك لا راه ربي غفور رحيم. نعم ربي غفور رحيم، ولكن كتنساو بان الله سبحانه وتعالى شديد العقاب.